السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحاب؟ كلشي بخير؟ معكم ايمان اللي عندي قناه سميتها ايمان استيس. اليوم في الحقيقه كان عندي واحد شويه ديال الوقت، قلت علاش لا. من شحال هذا والبنات كيقولوا لي ايمان ديري لنا واحد لا فيديو تعريفي عليك باش الناس يعرفوك شكون نتيا، لان البنات اللي كيعرفوني هنا وصحاباتي وحباباتي راه كيعرفوا شكون ايمان، ولكن الناس اللي بعاد عليا شويه ولا الناس اللي عندي في الكونتاكت فيسبوك وهذا ما كيعرفونيش. دونك بغيت نقرب لكم واحد شويه من هاد السيده، هاد المخلوق الضعيف. دونك انا سميتي ايمان، مغربيه الجنسيه، كنعيش في كندا، عندي تقريبا شي 20 عام دابا، مزوجه، عندي 3 الوليدات، 2 بنيتات ووليد. بنتي الكبيره عندها ما شاء الله 17 عام ونص، بنتي الثانيه عندها 10 سنين ونص، وولدي il vient d'avoir 7 ans عنده 7 سنين. دونك هذا هو شنو كندير هنايا. يعني غنهضر لكم على لو شومينمون بروفيسيونيل ديالي. انايا نورمالمون كنت خرجت صغيره من دارنا كاي وحده بنت مدينه صغيره اللي سميتها واتزم. واتزم راكم عارفينها، يعني حدا خريبكا. دونك بنت مدينه صغيره، خديت البكالوريا ديالي، قريت شويه في اليونيفرسيتي في كازابلانكا واحد العامين، ما عجبنيش الحال. وشنو درت؟ قلت نو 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 نو، انا بغيت نخرج برا، بغيت سي لا جونيس بغيتي تمشي ايا. دونك شنو قريت؟ اللغه الالمانيه، ومشيت لالمانيا جلست فيها واحد عامين ونص. من بعد تزوجت وجيت هنا لكندا. دونك ملي جينا هنا لكندا انا شنو كنت دايره في المغرب؟ كنت دايره ليكونومي، في المانيا كنت دايره لا جيستيون دونتربريز. ملي جيت لهنا شنو درت؟ دخلت HEC، نيت بغيت نكمل في هاد، يعني جافي با لو شوا. يعني لا جينيراسيون ديالي، البنات اللي كيعرفوني انا عندي 43 عام، الناس اللي كيعرفوا ديك لا جينيراسيون تاع 43 ولا لي 40، شنو كانت ديك الساعه على مود لونيفرسيتي. شنو اللي كاين مزيانه وزوينه ويعني فيها افاق في المغرب؟ هي ليكونومي. دونك جيتي اوبليجي، يعني با شوا مي فوالا، جيتي سيانتيفيك شويه، لقيت راسي في ليكونومي كنقرا لا جيستيون دونتربريز. ملي بديت كنقرا هنا لا جيستيون هذا في HEC، حملت بنتي الاولى، حملت بها و ديرون هنا فين سافا كليكي باش نقول لكم الحوايج في الحياه، يعني واحد الصدف، يعني صدفه في الحياه ديالك تقدر يعني تصايب لك واحد الشومينمون وتقدر تمشي بها بعيد. انا فاش ولدت بنتي، يعني لانفيرميير كي ا بري سوين دو موا دورون لاكوشمون، عجبني لا فاسون كومون، يعني لي زانترفونسيون كيديروا، يعني الي با مال اوتونوم. اللي كنشوف يعني ما قلتش ايوا هادي انفيرميير، علاش انا ما شفتش الطبيب؟ دونك خصها تكون لانفيرميير، خص يكون الطبيب. انا هادي لانفيرميير. نو، انا شفت لانفيرميير كانها elle a pris en charge ايمان ولاكوشمون ديال ايمان، وسيتي دورون لا نوي. دونك ملي ولدت بنتي وحطيتها عليا وجات هي تصورت معايا، عندي نيت التصاور ديالها، قلت راجلي فلان، قلت لي جو بونس كو جو في فير سا، سي سا مون ميتي. effectivement يعني ملي دارت بنتي 15 شهر، يعني جي بوستولي، لحت دي دوموند في اليونيفرسيتي، في السيجاب. هنا السيجاب يعني هو الكوليجيال، و فينالمون بديت لا فورماسيون انفيرميير. واخا سيتي صعيبه بزاف في الاول، تيقولوا لي ايمان تا ان بيبي ان انفون ا با اج، يعني سي تري ديفيسيل. مي وي تمحنت، وي جريت، وي مي جيتي با لا سول. وديك الساعات مني درتها انا، يعني جو سوي غرادوي اون 2007 2008. مني درتها انا ما كانوش المغاربه بزاف كيديروها، يعني بدينا واحد 5 6 في لا كلاس، وساليت انا واحد l'Algérienne كانت في اون اوتر كلاس. دونك سيتي ديفيسيل بور انتيغري، يعني كتشوفي
الناس يعني سيتي اون اوتر كولتور هما عندهم حنا باغ اكزومبل هذا ان اكزومبل يعني ملي كتدخلي يعني كيكون عندك اون بيرسون اجي tu prends soin de la personne âgée حنا كولتورالمون بارلون ملي كنشوفوا اون بيرسون اجي كنبغيو نديروا ليها لو ماكسيموم كون بو الوغ ملي بدينا حنا لو ستاج ملي كتبغي دير يعني كتبغي دير شي حاجه لديك لا بيرسون اجي كتقول لك نو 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 جو سوي كابابل نو يعني كيحس الا دخلتي ليه لداك لو سفير ديالو ولا هذا كيحس بانه il perd de l'autonomie alors que كيبغيو هما يحفزوا لوتونومي ديال لي بيرسون اجي وما كيحسش براسو عاله كيبغي يدير لو ماكسيموم كي بو تيبغي يبقى في دارو لو ماكسيموم كي بو دونك هي هذيك درت انفيرميير و ايفيكتيفمون خدمت في بزاف تاع لي ديبارتمون الاول خدمت في ايماتو اونكو اللي هو الديبارتمون ديال الناس اللي يعني اللي مرض مساكن عندهم مشاكل في الدم يعني اما الكونسير ديال الدم ولا ميم لا نيفرو يعني الناس اللي عندهم مشاكل في الكلاوي الناس اللي عندهم لو كونسير اون جينيرال خدمت تما ومن بعد قلت نو ايمان انا جو فو فير اوت شوز طلعت لو بلوك اوبيراتوار جي اسيستي دي ميدسان دي شيروجيان في دي غروس اوبيراسيون ديال لو سيرفو ديال يعني شفت سيتي فاسينون مي ملي شفت كلشي هادشي وعرفت ويعني ملي كتشوفي لو ميدسان il fait l'intervention via la bouche هنا من الفوق باش يوصل للدماغ يحيد واحد اون تومور ولا يحيد سيتي فريمون فاسينون مي في الاول جيتي فريمون اكسيتي باغا نشوف باغا نعرف باغا بزاف الحوايج مي quand je suis tombée enceinte de ma deuxième c'était en 2010 précisément 2010 début 2010 صافي ولدتها وهذا وجي ديسيدي تما نرجع لا سال داكوشمون دونك خدمت في لا سال داكوشمون عجبتني بزاف جي ادوري يعني اكومباني نكون مع لا فام كي دي كونتراكسيون عندها الوجع عندها هذا تتجيب داك لو بيبي ما بين يديها وفرحانه وسعدانه وتنكونوا حتى حنا توت ليكيب ملي كيكون واحد ان بيل اكوشمون واحد لاكوشمون اللي تكون سون كومبليكاسيون تنكونوا فريمون بيان ومالغري malgré يعني تيكونوا عاوتاني دي زاكوشمون با فاسيل تيكونوا دي ريانيماسيون تيكونوا يعني دي زاكوشمون لا مامون elle peut perdre beaucoup de sang ولا هذا انا ما بغيتش نخلع البنات اللي حاملات دابا ولكن يعني سي غراتيفيون ملي كتشوفي بان تا سوفي اون بيرسون تا سوفي ان بيبي وواحد النهار كتجيك لا مامون هازه داك لو بيبي و il est en bonne forme il est en bonne santé كيعجبك الحال بزاف و سيتي غراتيفيون. Donc là, j'ai resté à la salle d'accouchement, j'ai resté une très belle équipe, j'ai travaillé avec des médecins formidables, magnifiques et tout d'un coup, la vie, يعني كتكوني درتي 40 ans, أنا مني دخلت ل 40 ans كنت فريمون وما زلت يعني ما زلت مي بقيت عاقله بان ديك 40 حسيت بليبانويسمون حسيت بايمان تاع اون فامي تاع اون ميزون تاع ان ماري الحمد لله والشكر لله تو فا بيان وي يعني تي اون بون سانتي يا با دو بروبليم اي تو دان كو واحد لو دياغنوستيك اللي هو صعيب بزاف ا ديجيري il tombe de nulle part. Je ne sais pas ce que j'ai le courage de parler de ça, j'ai la chair de poule, vraiment. Mais c'était un peu difficile. Léana, j'étais vraiment bien. J'étais vraiment très bien. Yani côté stabilité, vraiment bien. Et tout d'un coup, je constate que j'ai un cancer de sein. Sans que j'aille, j'ai mon bébé qui a juste 4 ans et demi, 5 ans, mon fils. J'étais pas prête pour ce diagnostic. J'étais vraiment pas, c'était le choc. الناس اللي كيعرفوني والناس اللي قراب ليا غيتفكروا ديك الايامات اللي عشتها وكاينين لحظات اللي عشتهم بوحدي
كاينين اللحظات اللي تألمت بوحدي، وكاينين اللحظات اللي تألمت مع وليداتي، كاينين اللحظات اللي تألمت مع ماماري، كاينين اللحظات اللي تألمت مع بابا ومع ماما ومع خوتي. دونك سيتي فريمون ديفيسيل، مي الحمد لله والشكر لله انا je veux vraiment j'ai pas eu le courage de parler. اقسم لكم بالله العلي العظيم يعني le début ديال هاد la vidéo j'ai pas pensé que je vais parler de ça. Je vais parler de mon cheminement, yani ma carrière. Je parle pas de ma maladie, mais